عليكم يعني تتم البروميير بارتي اللي درنا ديال الانتروداكسيون دو لا كونطابيليتي دو سوسيتي. قلنا بلي حنا اون جينيرال غادي نركزوا على جوج ديال لي تيب اللي هما لي سوسيتي دي كابيتال، société anonyme et société en communauté par action. Alors, et la société à responsabilité limitée ou bien اللي معروفة بالabréviation SARL. تيقول لك forme hybride entre les sociétés capitaux et les sociétés de personnes. علاش؟ حيت هنايا تيقول لك فيها علاش؟ حيت كتميز بلا كاليتي ولا الكاركتير لي كاركتير كومون ما بين لي كابيتو وما بين لي بيرسون. الوغ فاش بحالاش مثلا كتكون عندي لا ريسبونسابيلتي ليميتي، هاد الكاركتير كاين في لي سوسيتي د كابيتو و كاين اي بالنسبه في لا سوسيتي د ريسبونسابيلتي ايضا كاينه كيقول لك لا بار سوسيال انسيسيبل، يعني ما انسيسيبل يعني غير قابله للتحويل او زعما ما كتحولش مباشره لواحد شخص اخر. يعني وكاين الكاليتي الثانيه ولا الكاركتير الثاني اللي هو كوما ما بين سوسيتي ريسبونسابيلتي ليميتي و سوسيتي دو بيرسون، اللي هي ان هاد لا سوسيتي لا ديريكسيون كتكون في ايد ان جيرون، يعني ديريجي بار ان جيرون. ماشي بحال سوسيتي دو كابيتو. سوسيتي دو كابيتو تيكون عندنا الكونسيي ادمينستراتيف ولا كونساي سيرفيونس. وهذا الكونساي ديال d'administration ادمنستراتيف تيكون فيه واحد كنسميوه حنا الرئيس ديال المجموعه اللي كيكون هما في يدو اللي كنسميوه البي دي جي، يعني البريزيدون ديريكسيون جينيرال. يعني هنايا ايضا كاين من الكاركتيرستيك ديالهم ان الفرق ما بين سوسيتي د كابيتو اللي هي سوسيتي انونيم par exemple la commandité par action و SARL هو في النومبر ديال لي اسوسيي. في السوسيتي د كابيتو تيقول لك او موان يكونوا المينيموم يكونوا 5 اسوسيي ياك. باغ كونطخ في SARL تيقول لك الماكسيموم 50 associés. علاش؟ لان مثلا une fois on dépasse 50 associés il doit se transformer à une société anonyme dans un délai de 2 ans. فهنا كيف قلنا لي سوسيتي دي كابيتال اللي هي سوسيتي انونيم، وكاين وحدين اخرين ولكن حنا اللي كيهمنا هو نتكلموا على اون جينيرال. تيقول لك بلي المينيموم ديال لي اسوسيي خصهم يكونوا 5 ولو كابيتال مينيموم اي فيكسي ا 300 000 dirhams sans appel public à l'épargne. بمعنى انهم ما يكونوش مثلا دايرين واحد البوبليكاسيون باش يحفزوا هذوك لي انفستيسور باش يتانجاجاو معاهم. الا كان لو كا انهم دايرين هاد لابيل بوبليك كتكون 3 مليون دو درهم، يعني avec un appel public à l'épargne. يعني كيقلبوا على المستثمرين تما يقدروا يطلعوا هذاك الكابيتال ديالهم. Et aussi, le montant nominal de l'action ne peut être inférieur de 50 dirhams. يعني les actions اللي ديالهم يقدروا يتباعوا ب50 درهم، من قبل كانت 100 درهم مي تبدلات ولات 50 درهم. Ici l'entreprise dans la bourse يعني كتكوتي à la bourse soit دي درهم، يعني هذاك لاكسيون ديالها التيتر ديالها كيولي يساوي 10 دراهم هو المينيموم. بالنسبه لو تيب دي زابور اللي كاينين اولا ممكن كيكونوا في هاد السوسيتي دي كابيتو، لي زابور en numéraire ou en nature à l'exclusion de tout apport en industrie. بمعنى انهم كيقول لك كيقبلوا لي دو تيب الاولين اللي هما en nature، يعني بحال مثلا لوكال دي ترونسبور ارض ان تيران بحال هكا، ولا اون نيميرير اللي هما الفلوس اولا لي زاكسيون اون ناتور، يعني شي حاجه اللي كتكون داير. اما بالنسبه للاندستري يعني بحال تنقولوا الطاقه الفكريه اولا واحد انسان كيجيب واحد الفكره وغادي نتونجاجا معاه ما تيتسماش راس المال، ما كيتسماش داخل براس المال.
Et maintenant, on va voir la société à responsabilité limitée ou bien SARL اللي هي قلنا كتجمع ما بين لي سوسيتي دو كابيتال و سوسيتي دو بيرسون. في هاد ديالها يقول لك الماكسيموم دي زاسوسيي ممكن يكونوا 50. يعني الا باسينا 50 كيف قلنا خصنا نحولوها لسوسيتي انونيم. Le montant de capital social est en principe légèrement fixé par les associés et divisé en parts sociales avec une valeur nominale égale. معناته واش يقولك بلي هاد لو تيب اش كيديروا مثلا عندك انت 100 بار من هاد مثلا انا حددت الكابيتال او نيميرير، يعني انا دخلت كابيتال ديال 10,000 درهم وعندي منها عطيت منها 5000 درهم. هذيك 5000 درهم يعني انا داخل ب 500 بار، يعني عندي 500 حصه في هذه لونتربريز على اساس ان كل بار كتسوى 100 درهم. دونك هذا هو المقصود من هاد لي بار كيتحولوا لون فالور نومينال. يعني كيف قلت لكم مثلا انا عندي 500 بار، دونك شاك بار من هاد السوسيتي كتسوى 100 درهم، هاد الكابيتال كتسوى 100 درهم. يعني هي مثلا انا عندي هي 5000 درهم. ولي زابور اللي تيقدروا يكونوا فيها هما 3، يعني اون نيميرير اون ناتور اي اوسي اون اندستري. مي كاين دي كونديسيون اللي غنشوفهم من بعد. هنا اون نيميرير كيف قلنا يعني فلوس اللي هي نقديه، اون ناتور يعني عينيه تكون ملك، يعني اما ارض او لا محل او لا ترونسبور باش كنقل هكا او لا ايكيبمون ولا شي ماتيريال بحال هكا تنجيبو انا. هذا اون اندستري يعني انا تنجيب فكره اولا الخدمه ديالي، هذه هي اللي كتسمى اون اندستري. انا كنخدم اولا كنجيب فكره كنقول لك انا فوالا عندي واحد الفكره ديال واحد البروجي et je cherche des associés parce que j'ai pas les moyens de financer ce projet. وكيف قلنا بلي l'apport en industrie يعني عنده des conditions واللي هما مثلا تيقول لك نو بوفون با اتر سيدي، يعني ما يمكنش انا نجي نبيع ديت واحد الخدمه مع واحد الناس بديت هكا خدام و يعني كنحقق واحد الارباح وانا خدام معاهم بالمهنه ديالي ولا بالتجربه ديالي انا اكسبيريمونتي ولا هذا، ونجي ونقول لهم لا فوالا انا غادي نحولها لشخص اخر ما يمكنش. فهمتي؟ الا جات عند واحد نفس الكاليتي وجات اونغاجا في بلاصتي انا او لا خرجت وكذا. هذه الاولى. الثانيه تيقول لك pour toute la durée de vie de la فرل، يعني ان هاد الاندستري غتبقى على طول الحياه ديال الصاغل، يعني تبقى خدام فيها بالعمل ديالك او بهذيك الفكره نبقاو خدامين بها دائما. l'apport en industrie n'entre pas dans le capital social، يعني n'entre pas dans le capital social. شنو معناه؟ يعني ما كيبانش لينا في الكابيتال سوسيال، مي كيعطي هذاك لاسوسي كيعطيه الحق انه يولي عنده ان بار. كيف قلت يعني واحد داخل بالصنعه ديال ايدو واحد داخل بالماتيريال، دونك هذا كيوليو متساويين. واخا هذاك جايب الفلوس ولكن راه ما عندوش فكره. فهمت بحال نقولوا مول الشكاره، هذا مول الشكاره والاخر جايب الخدمه ديالو. فالور نو ماتيريال يعني هذه واضحه ان هاد الاندستري ما كاينش غير ملموسه، شي حاجه مجرده، شي حاجه اللي خدمه الايد او لا خدمه ديال العقل او لا خدمه كذا ما كتكونش ملموسه بالايد. ensuite غادي نجيو لي بوين كومون ما بين لي دو سوسيتي، ما بين لي دو تيب. les apports en numéraire doivent être libérés lors de la souscription de au moins un quart de leur valeur nominale. يعني ان هنا تيقول لك بلي هاد لابور نيميرير يعني في الوقت اللي حنا درنا الكرياسيون على الاقل هذاك لاسوسي خاصو يجيب الربع ديالو، يعني 25% من لا توتاليتي ديال هذاك لونغاجمون. aussi بالنسبه لي سوربلي اللي كيبقى لي 3 كار pour le SARL soit par une fois ou plusieurs doit libérer dans
un délai de 5 ans، يعني أنه ne dépasse pas 5 ans. يقدر أنه يجيب chaque année une part، ولا على حساب les conditions لا يعني الديسيزيون ديال ديريجون. هاد النهار اللي داروا الستاتوي شنو قالوا، شنو كتبوا، شنو يمشيو على حساب هادوك لي كونديسيون اللي كتبوهم، يعني الديريجون هو اللي ياخذ لا ديسيزيون. Et pour SA كيقول لك dans un délai de 3 ans. وهنايا كما قلنا ان في الاس ا كنوليو نتكلموا على الكونساي دو سيرفيونس ولا الكونساي دادمينستراسيون، يعني البي دي جي هو اللي كيقرر يعني هذاك الباغ واش غادي يخصو يتليبيرا اون توتاليتي ولا باغ دي باغ، يعني كل مره يعطي حاجه او كل مره يعطي واحد لاباغ من هذيك السيربلي اللي بقى. Par contre, les apports en nature soient libérés intégralement lors de leur émission. يعني في الوقت اللي حنايا درنا فيه l'entreprise وبدينا الخدمه خصت كامله انا تونجاجيت مثلا باي حاجه سواء corporel ولا incorporel. corporel كما قلنا مثلا un terrain، un bâtiment، un matériel، ولا incorporel بحال مثلا بريفات ولا مارك ولا كليونتيل. انا جبت واحد البورتفوي كليون يعني كنت كنخدمها به وجبته معايا، دونك هذا هو كيتسمى ان ابور اون ناتور. داكشي علاش كيتليبرا انتغرالمون باش تبدا، يعني ما يمكنش انك تجيب مثلا جبتي وعدتي انك تجيب ان كاميون غادي تقسمو تجيب اليوم الموتور وغدا تجيب الرويد ولا تجيب الكاروسري ديالو اولا كذا. جبتي مثلا هاد ان بيرو مثلا ايموبيلي يعني فيه كل شيء، الوغ المره الاولى غتجيب لهم البيرو من بعد غادي تجيب لهم هكا، يعني غتمشي على حسب لونغاجمون اللي درتي النهار الاول. اما قلتي غادي تجيب مثلا ليكيبمون ديال البيرو افيك ليكيبمون يعني خاصك تجيبو كامل.